Coucou ميلوناس، coucou حبايبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، فرحانين ومهنيين ان شاء الله. واخيرا رجعت لكم فيديو، هذه المرة راح يعجبكم بالبزاف، surtout الوصفات اللي فيه، يعني vraiment ما تراطوا فيه حتى لقطه. L'essentiel وتوحشتكم، هذه حاجة باينه، حاجة قانون باللي احنا توحشكم. ايا قبل ما تبداو la vidéo تاع اليوم ما تنساوش خلوا لي ال j'aime والاشتراك وال commentaire، واكدوا لي على ال j'aime هكا باه يطلع الفيديو تاعنا وما يروحش التعب تاعي في الباطل ويوصل بوبيات واحد اخرين. و par rapport ال commentaire اللي بغات تخلوا لي غير ايموجي واحد برك هكا باش نشوف التشجيع تاعكم ليا. ودركا باش نقول لكم let's get started. اول حاجة كيما راكم تشوفوا، كي تكون عندي مناسبة ولا عرضه ولا واحد راح هكا باش نطيب له، automatiquement نروح نشري ونروح نقضي كاع واش راني دايرة في راسي. كيما العرضة تاع اليوم، ما نقدرش نقول لكم عرضه على خاطر ضيافي كانوا هنا وبغيت انا نوكلهم مطيابي. Donc لهنا شريت كاع واش خاصني، هذه la crème fraîche، يعني صوالح اللي راهم خاصيني. وبرك كي تكونوا معولين يعني ديروا ماكله، essayez le maximum تكتبوا كاع واش خاصكم من نقاطي، كاع واش خاصكم، تشوفوا واش عندكم في الدار عاد باش تخرجوا هكا باش ما تخسروش دراهم بزاف، en même temps تصيبوا روحكم واجدين للماكله تاعكم، ما تبقايش خاصني هاك، خاصني هاك. المفيد لهنا راح نديروا دجاج محمر في ال four، ما نحكي لكمش على البنه يا البنات، fort بالزور. لهنا عندي مغرف تاع فلفل الكحل، مغرف تاع الكمون، مغرف تاع زنجبيل، فلفل الاحمر، الملح، عندي نص جامبو هذا مكان، المعدنوس، مغرف صغيرة تاع la moutarde، وبلا ما ننساو زوج مغارف تاع الزيت. Bon، par rapport هاد les épices راح نكتبهم لكم كامل في صندوق الوصف، هكا باش كي تبغوا ترجعوا ليهم تصيبوهم. L'essentiel راح نخلطهم هكا في fouet، وجبت جفنه هكا متسعه باش كي نجيب الدجاج تاعي يصيب l'espace مسكين ما نغموش. ايا وجبت ثاني كاس تاع الماء، mais ماش راح نديرو كامل، راح نزيد غير petit à petit، راح يدي لي كاس غير ربع برك. لهنا اختكم راهي تقول لكم شوفوا الماكلة مش قاع تخطيني، ناكل نطيب، كي يوصل الوقت على العشا نصيب روحي plein، والو ما نقدرش نزيد. المفيد بعد ما خدمت هذيك la marinade اللي حنجيب فيها الدجاج تاعي، لهنا روحي جيبي كاع واش راكي باغية تاكلي في الدجاج. يعني اذا كنتي من الناس اللي تبغي الفخاتين جيبي الفخاتين. Juste لهنا راني نقول لكم قطعوهم بال bien هكا باش ديك la marinade تدخل لهم الداخل للداخل، ماشي يعني تخلوهم غير هكاك برا، تقطعوهم مليح مليح، ماشي غير تبيكوهم برك. وهذا ما كان. وصدقوني صدقوني صدقوني جا واحد الدجاج ما شاء الله. يعني هاد la marinade سهلة مهله، بصح كي تذوقي هكا تحسي روحك vraiment كي تاكلي فيه دجاج محمر، ماشي حاجة هكا وصاي. المفيد قبضت هذاك الدجاج تاعي كامل، درتو في هذيك la marinade، دخلت فيها بال bien، من بعد راح نغطيه وراح نخليه. صدقوني خليته غير نص ساعة وكاع هكاك وجا بنين وبالبزاف، على خاطر هذا الطياب كامل جاني نقدر نقول لكم في ساعة ونص. ساعة ونص كنت وجدت كلش، على خاطر ضيافي ما ياكلوش retard، يعني 8 تاع يعني وقت ما يأذن المغرب وتقعدي شوي لازم يكونوا يتعشاو. المفيد لهنا جبت لهنا طابلة تاع شوكولا بذوق التوت، voilà. ودرت هذيك ال 200 غرام كاملة درت فيها كاس غير ربع تاع الحليب ونحطها فوق النار باش تذوب لي. ولا هنا اختكم حكمت هاد la crème fraîche كامله، يعني باطه كاملة ونطلعها بال batteur. Par rapport la crème fraîche اللي دائما تسقسوني واش هي la crème fraîche اللي à part Opla اللي مليحه، راح نخليها لكم ثاني في صندوق الوصف على خاطر مش على لساني. الحاجة troisième، بعد ما تقالت لي هذيك الشوكولا مع الحليب زدت لهنا مغرف كبيرة وممسوحه تاع الجيلاتين، voilà باش تكون la texture تاعها حاكمه روحها، و surtout منين ما عنديش الوقت نسحقها برخف تبرد تكون حاكمه روحها. ايا لهنا بعد ما خليت هذيك la gélatine تبرد مع ديك الشوكولا والحليب، directement جبت الدجاج تاعي، parce que قلت لكم ما عنديش الوقت. دائما نبداو بالحاجة اللي تدينا الوقت، ماشي تروحي حاجة سهلة تسلكيها من بعد تصيبي الصعيبه تشوفي فيها وتشوف فيك. ايا قبض هذاك الدجاج ستفتو كامل في السنيوه تاعي automatiquement. اذا كنتو حتخلوها نص ساعة كيما انا، تكونوا في الوقت اللي تبداو في هذيك la marinade تشعلوا هذيك ال cuisinière وتخلوها تسخن لكم بال bien. من بعد ساعة بالضبط تصيبي هذاك الدجاج تاعك هكا هكا قطن مسكين هكا طايب بال bien. وقبل ما نروحو نديروه في ال four نجيبو لهنا زوج مغارف تاع الزيت ونديروهم كامل في السطح تاعو وتغطوهم bien، bien sûr تغطوهم، سميها لي يا ربي، بال papier مليح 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 هكا باش ما يخرجوش الهواء اطلاقا مطلقا. وهذا ما كان. هيا قولوا لي تشوفوا دوكا، قولوا لي توحشتوني ما توحشتونيش نسيتوني؟ هي في الصح راني مفرطة فيكم، وبصح في الصح راه عندي تقدروا تقولوا ربع فيديوهات واجدين، بصح منين راهم عندي ضياف نحشم نسجل. اصلا اصلا كنت remarqué باللي التسجيل يعني la voix ماشي كيما تاع موالف، راني داخله في الخزانة ونسجل لكم. حق ربي. و juste هذا اللي توحشتكم وتوحش les commentaires تاعكم، قلت او نبقى غير بعيدة عليكم حتى يروحوا الضياف. لا لا والله نسجل لو غندخل في فريجيدير غير خزانه. ربي، حق ربي توحشتكم وبزاف والله. L'essentiel غطيت السنيوه تاعي مليح مليح، زدت لها الالومنيوم وندخلها في ال cuisinière وتاخذ راحتها. دوك نعاود نرجع غير للتحليه. بعد ما طلعت هذيك la crème fraîche بال bien، عاد باش زدت لها هذاك الكاس غير ربع تاع la chantilly، voilà. ولا هنا نقطة اختياريه، ضفت هاد la pâte arôme تاع التوت منين كانت عندي وكنت خدمتها معكم déjà من قبل. الكاطو تاع التوت سحقيتها كملون، c'est pour ça. لهنا كحيله هكا شابه في ديك les verrines تاعكم، قبل ما تخلطوا الخليط تاع الشوكولا تخلطوه مع هذيك la crème fraîche، روحوا ديروهم كامل في القاعدة تاع les verrines تاعكم، يعطيكم واحد الشكل كيفاه شباب وكيفاه يهبل. ونخلوهم حتى هما ينشفوا. ولا هنا نبقى نضيف فيهم petit à petit، petit à petit فوق هذيك la crème fraîche تاعي حتى لوين نكمل كامل la quantité. وما تتخيلوش البنه يا البنات، يعني دائما نجيب لكم تحلية جديدة دائما دائما، بصح هذه ثاني كهايله سوا سوا. يعني اذا كانت عندك مناسبة ما تشكيش، ما تخميش فيها ولو ثانيه، روحي directement وديريها. لهنا نورهان راهي توري لكم في هذاك التوت وفي هذا، حق ربي الله هذا راني ناسياتو، mais خليني نعطي له اسم تاع sirop، نسيتو والله لا نسيتو. L'essentiel حتى هو هذا بذوق التوت، يعني ما تخافوش موش حيقهمكم، موش جاي كيما ال fraise ولا حاجة صامته، راح يعجبكم بالبزاف. يعني درتو كالسطح من الفوقه. و bien sûr البنات، اذا كنتو باغيين الخليط تاعكم تصبروا عليه في الفريجيدير عاد باش ديروه في les poches، في les verrines، راح يجي المنظر تاعهم شباب. لهنا اختكم ما درتهمش في les poches، يعني في دوك، قصدي ما درتهمش la poche à douille، لا لا، انا سقمتهم غير بالمغرف وهذا مكان. ومن الفوق درت لهم كامل هذا ال topping، اي والله ال topping بذوق التوت، هذا مكان. ونبقى كامل في السطح تاعهم ندلهم. وكون ديروا عليا ديروا في les verrines هادو الصغار، خرج المنظر تاعهم شباب على les verrines الكبار. ايا وانتم قولوا لي رايكم تحت في les commentaires. و par rapport التشباح، شوفوا ما تخرجوا ni من على خاطر دوحت التشباح من اروع ما يكون ويهبل سوا سوا. Voilà، لهنا بعد ما كملتهم كامل جبت لهنا باش نكاسي la couleur، جبت النعناع كان قدامي ودرت بريقات كيما هكا في النص، وزدت هذاك التوت الحلقة. وما هو هذاك التوت اللي كنا ناكلوه كنا صغار ونوسخو به الناس، نطاشو به الناس. Voilà، درت وحده حمراء وحده كحلة وما تتخيلوش، شوفوها تشوفوها قدامكم، malgré الكاميرا راهي عطيتها حقها، يعني راهي تبين لكم صح les couleurs الحقيقيين، وصح كي تشوفوها قدامكم تقولوا يا عمري على الالوان، يا عمري على كلش. Vraiment ضيافي عجبتهم وبالبزاف. وخليني باش نقول لكم ضيافي جاو عماتي، وهذا الغيبة عندهم وحده في عماتي عندها 5 سنين ما دخلت الجزائر، donc تخيلوا، يعني كان لازم ندير لهم صوالح شابين، malgré تقدر تقولوا الواحد ما دارش كيما العرضات اللي كان يديرهم من قبل، بصح درت الحاجة الكاينه، والاهم حاجة قدمتها لهم بكل حب وتعرفوا الحاجة كطيب بكل حب كيفاش تجي دايره. لهنا اختكم راهي توري لكم في les verrines كيفاش القاعدة تاعهم تكون دايره، كيفاش السطح تاعهم كيفاش يكون، يعني من اروع ما يكون. اذا درتوها ما تنساوش كامل باش تبعثوا لي في الانستغرام هكا باش نشارك التطبيقات تاعكم من لهنا في اليوتيوب ونزوخ بكم هكا. شوفوا شوفوا ذاك الزين. ولا هنا خصكم راهي تقول لكم الدجاج تاعي c'est bon راه طابلي، يعني في الوقت اللي كملت التحلية راه طابلي، donc راح نشعل من الفوق باش يتحمر. في هذا الوقت حبايب قلبي، انا لهنا راح نخدم معكم salade César. Bon، هذا la salade César شاركتها معكم déjà من قبل، mais juste خليني نشارك معكم la vinaigrette تقدروا تقولوا تاعها. عندي زوج صفار بيض، ملح، فلفل الكحل، ثلاث حبات فرماج، ونسحقوا زوج مغارف كبار تاع الخل، وتقبضوهم بال batteur. Surtout النساء اللي ما عندهمش bras، يعني يبغوا يصنعوا la mayonnaise، هذه ترجع لكم la texture تاعها حاكمه روحها وبال bien. اللي زدتها لهنا هي زدت الزعيتره هكا، رشه خفيفة تاع زعيتره، وقبضتها بال batteur. صدقوني راح ترجع la texture تاعها كيفاش متماسكه، هي راح ترجع comme mayonnaise، هي في الصح ترجع كيما المايونيز. بصح هذه هي اللي يديروها في la salade César، جربوها وجربوها la salade César الاصليه، ما تتخيلوهاش من كيف دايرة بصح تجي شابه صراحه. لهنا راني نوريكم هذا la texture، même كي قلبت ال bol نقطة ما طاحتش. لهنا اختكم كنت حمرت الخبز وحرقته ايضا، حمرته بال bien وراح نقطعه morceaux. Donc لهنا عندي زيتون effilé في ال verre. Voilà، كون درت منه غير شويه. الا هنا واش عندي؟ morceaux تاع الدجاج طيبتهم غير ملح، فلفل كحل وشوية زيت، حمرتهم قد ما دخلهم الطياب وطاب ورجعوا بنان. قطعتهم كيما شفتوا مربعات ونديرهم لهنا. هذاك الخبز اللي كنا déjà حمصناه حتى هو قطعناه مربعات. وقتكم تاكل اللي فيها حاجة ما تروح له. ودرت لهنا ثلاث حبات تاع الفرماج، حتى هما قطعتهم مربعات. ونجو لهذيك la vinaigrette ولا مايونيز، mais هذه هي la vinaigrette تاعها الاصليه، تجي هايله. و par rapport اللي يقول لك على صفار البيض، يعني زوج يتوقعوا تكون فيها ريحه ولا non، ما ديري في بالك والو، على خاطر هذاك الخل اللي درناه يجي طب قياس، يعني راح يطيبها لك. لهنا باش ما ننساش، راني حاكمه من هذيك la sauce اللي طلقها لي هذاك الدجاج المحمر، وزدت له سنينه تاع الثوم، ودرت لهنا هذه اللوبيا اللي كنت déjà غليتها ما فورتهاش، ونزيد لها المعدنوس. ايا وتروح ديروها sauter وتخلطوها بال bien، وما تتخيلوش البنه اللي تكون فيها. دائما شوفوا شوفوا دقيقه، داك الدجاج خرج ولا اروع. دائما البنات، كي تكون عندكم حاجة كيما هكا، زعما كنقولوا طيبة في ال four، محمرة هكا، نقصوا من هذيك la sauce تاعها، ولا بغات تكونوا حزدوها في هذيك la soupe ولا حاجه، mais صدقوني راح تجي بنتها بنه، يعني في عوض الزبدة زدت هذيك la sauce. ولا هنا بعد ما درت هذيك اللوبيا sautée، وكمرافقات ثاني درت هذه اللوبيا وقليت بطاطا مقليه، على خاطر عماتي ماهوش من الناس اللي يبغوا ماكله بزاف، على خاطر كون جاو من الناس اللي يبغوا الماكلة بزاف كون قلشتهم، على خاطر صح vraiment نبغيهم نبغيهم بالبزاف. ايام منين هما يبغوا حاجة خفوفي، ايا قلت علاه الواحد يبقى عام وهو يخمم؟ يروح يدير لهم واش يبغوا. ولا هنا شوفوا هذيك اللوبيا كيفاش خرجت، vraiment on dirait تاع restaurant. والله غير vraiment كلشي كلشي جا ما شاء الله. ولا هنا طابله جد متواضعه، حط لكم صوره غير juste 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 باش انا كي يجي كاش نهار نتفكر هذا النهار، على خاطر بيني وبينكم هذا النهار بالذات تفكروه تفكروه، صراو فيه صوالح بصح راح ياثروا في المستقبل ماشي دركا. ايا donc تفكروا هذا النهار، يجي النهار نحكي لكم على هذا النهار بالذات. هبلتكم بيناتنا. L'essentiel حبايب قلبي، قبل ما نروح نخليكم ونقول لكم توحشكم وبالبزاف، وعلى بالي راني مخسره من جهتكم وبالبزاف، donc سمحوا لي ومن قلبي. ومادام راني رايحة ومخليتكم ونقول لكم تهلاو لي في رواحكم، ونحبكم ونموت عليكم. سلام.